النبي، على زمانكم كان عيب ولا حرام؟ لا عيب ولا حرام، هذا اسمه تقل. تقل تقل؟ انت كنت تيجي عندنا مرتين بالسنة؟ ابني الله وكيلك الجيران كانوا يخربطوا بينه وبين زبال الحارة من كثر ما كان سري مري رايح جاي لعنا على البيت. انا يا هدى؟ انا؟ مو بس هيك، كان فطوره وغداء وعشاء عنا، لو ما كنا نقله تعليق ما كان بيروح. انا؟ ايه انت، كان صوت الماع تبعك يوصل لقبرص على قولة يا هم ملالي. في كم كلمة من اللي قالتهم مزبوطين يا ابي، ايه بس انا كنت طول عندها لانه كانت تغريني. ايه كنت تغريني. انا؟ ايه فشلت. فيني قطع لساني، قطع لساني. انا شايف هذا المشهد بس وين؟ انا فشرت يا هدى؟ انا فشرت؟ بتروحي بتنقلي على غرفتك، بتضب ثيابك وبتنقلي من البيت. انت طالق.